هاي اللحمه اللي بيحكوا لها يرفع لها القبعه. الله يستر عيش اليوم رح يخلص، الجبنه بتلغمط. انا تعبت في هالبلد، تاكل سمك هيك بتصير. الزلمه بعظمه لسانه قال حلقة اليوم رح تكون عن أكل الشوارع في المكسيك. طبعا لما نحكي أكل وشوارع ومكسيك أكيد رح نحكي عن التاكوس. التاكوس اللي هي أشهر وأكثر شغلة منتشرة في المكسيك كلياتها بكل ألوانها وأنواعها وأشكالها وأطعمتها. فخلينا نلفلف اليوم هيك في مكسيكو سيتي عاصمة المكسيك، نشوف شو وكم تاكوس رح يطلع لنا. يلا. زي ما بيحكوا ستارت بيج، بدنا نفوت على اكبر نوع تاكوز. هاي التاكو اللي قدامي هي عباره عن لحمه من الظهر تبع البقره مش ظهري انا، المهم. وهذه اللي هي الكاكتس اللي هي ورقه الصبار. وكمان هذا الاشي اللي انا ابدا ما راح اقرب عليه ابدا لانه هذا النوع اللي هو وهاكا ولا هابانيرو اشي مجنون. قالوا لي ما اذا بتستحملش فلفل ما تاكلوش، ولانه وراه يوم طويل فبديش اقتل حالي من البدايه. بس السحر كلياته وين؟ في الجواكامولي. هاي يعني انا اليوم قد ما انا متحمس اني راح اكل تاكوز، متحمس اكثر واكثر في اني راح اكل كميه افوكادو وجواكامولي عمري ما اكلتها قبل هيك. طبعا عصره اللايم هذه. وهيك بنفوت في اول تاكو في حفله التاكوز تاعت اليوم. بسم الله. روعه والله يا اخي. اللحمه لحالها زاكيه. الحلو كمان كل الاشياء كل الاشياء مشويه في مكان واحد. حتى التورتياز نفسها تتحمص على نفس الصاج قبل ما تروح على الموضوع. هو اذا كل وحده تاكوز بدها تعمل فيه زي هيك الله يستر عيش اليوم رح يخلص. اللي بعده سي يو ليتر اميجو. وصلت على ماركت اسمه أنتوهيتوس ميهيكانو، يعني المقبلات المكسيكية. اكتشاف الجديد تبع اليوم هو انه التاكوس لما تنباع في الشوارع وفي الفود ماركت فهي عبارة عن مقبلات مش اكثر. فخلينا ناكل شوية مقبلات. يلا. الحين اجى وقت الكاسدية. الكاسدية هي اخت التاكوس، او يعني كلهم بالاساس من نفس عجينة التاكوس اللي هي معمولة من طحين الذرة. المقلية اللي عندي هون هاي فيها جبنة، يعني هي بتنحشى جبنة بعدين بتتسكر وبتنقلى في الزيت، والثانية فيها لحمة مفرومة بعدين بتتسكر وبتتشوح. خلينا نفوت في الجبنة أول إشي عشان ناكلها وهي سخنة. إيش هذا المنظر يعني؟ الجبنة بتلغمط. اللي مش فاهم شو يعني الجبنة بتلغمط يرجع للحلقة الأولى من الموسم الثاني، كانت في الإمارات. هذا جبن أنت سوي لغمط. هاي لغمط هذا يجي. الحين يجي لكاسدية اللحمة المفرومة. هاي الواحد لازم يحط عليها الصلصة البيضاء اللي هي كريمة. إن شاء الله ما تكونش بتحرق. اول انجاز انها ما بتحرق. يمكن هاي اول شغله اكلها في المكسيك للحين ما فيها اي نوع من انواع الفلفل. اللحمه طعمتها زاكي، لحمه مطبوخه بالبندوره. لحمه العجل هون ترى كويسه ممتازه. اجى وقت التاكو توراتو. شوف كم نوع من انواع التاكوس موجوده. برضه نفس عجينه التاكوس لكن بلفوها وبيقلوها في الزيت فبتصير هيك زي البسكوته. الحين شوف دائما بحكي الاكل في فيزياء. كيف التاكوس كلها لما تنقلب كيف بتاكدوا انه حبات التاكوس ما تفتح. اول دقائق لهم في الزيت بضل هيك ماسكهم على بعض على اساس كلياتهم يضلهم متماسكين. يا اخي والله علم الاكل هذا انه احلى علم في الحياه. الحلو اللي فيها انه معلش الاشياء والله بتحرق. والله انا تعبت في هالبلد. الحلو اللي فيها انه الاشياء بتيجي فوقيها. اول اشي صلصه البينز، هاي الفاصوليا السوداء المطحونه، شويه جبنه نفس نوع الجبنه اللي كانت في الكاسديه، وبعدين طبعا لازم يحطوا شويه فلفل لانه بتبطل اكل مكسيكيه اذا انشال منها الفلفل. طيب الحين نترك الماركت واكل الشوارع شوي، نروح على مكان ناكل تاكوس برضه لكن مكان عزيز كتير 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 على قلبي. شوف ابتسامه بس تذكرته. وصلنا عند اكثر فقره متحمس لها في هاي الحلقه، بدنا ناكل تاكوز لحمه البارباكوا في مطعم سينيور موسيس. طبعا اللي بيعرفش مين هو سينيور موسيس ولا بيعرف شو هي البارباكوا يحضر الحلقه الماضيه من المكسيك ويشوف العجب في موضوع اللحمه وشوي الخواريف في الارض. العجب والله. المهم اجينا على المطعم تبعه إيدلغانسي، صح اللي حكيته؟ إيدلغانسي. راح احط لكم عنوانه تحت عشان اللي بفكر يجي على المكسيك. والله اللحمه هاي انها مستاهله سفر بحار ومحيطات من الاخر. المحل طبعا ببيع كثير اشياء بس اليوم تركيزنا على التاكوس. لحمه البارباكوا نفسها ترى هو بيعملها عنده في المزرعه في نفس المكان وبيجيب اللحمه لهون للمطعم تبعه بطول اللحمه من الورق هذا اللي كانت فيه، بعدين بحطها في التاكو بشوحها شوي على النار. اشي كثير سخن والتاكو هيك شوي ميبسه. هاي اللحمه اللي بيحكوا لها يرفع لها القبعه. والله ما طيب نحط من هاي الصلصه شوي لانها يعني قالوا لي انها كثير بتحرق. الله يستر.
يا ويلي شو هاد؟ اوه لا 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 لا، انا بنسحب من الاشياء اللي بتحرق كثير. شو لا لا كثير بتحرق. تحرق مش تحلق، انا لساني صار فات في بعضه. شو رايكم نعمل حلقه بس عن الاكل اللي بيحرق في المكسيك؟ والله فكره حلوه. من فتره مارك وينز اللي هو اشهر واقوى واحد على موضوع الاكل والسفر وهاي الاشياء سوى حلقه كان في المكسيك واكل فيها البارباكوا، هذا نفس النوع اللحمه اللي انا قاعد باكلها. الزلمه بعظمه لسانه قال That might be the most tender piece of meat I've ever had. اطرى قطعه لحمه لاكلها في حياته. هذا واحد لافف الدنيا وماكل في شرق غرب الدنيا كلياتها وقاعد بقول لكم هذه اطرى لحمه في الدنيا. انا شو اعمل؟ شو احكي انا؟ ولكم قاعد بضحك من الاكل قاعد بنزل على الواحد من حيث لا يحتسب. الحمد لله. هذه برضه نوع من مليون نوع للتاكوس هنا في البلد، بسموها سوبي اللي هي معموله من الذره الزرقاء. هاي هي الذره الزرقاء، هيك بكون شكلها. هاي هي اللي لما تكون تورتيه لونها ازرق معناتها معموله من ذره لونها ازرق، مش معناتها محطوط فيها الوان ولا كلام فاضي. جراسيس. لا احنا مش حنروح من هون اليوم، هاي كمان نوع تاكوس بتيجي بالجبنه. هاي كلها قطعه جبنه، بتكون جبنه بيضة مشهوره كتير هون في المكسيك. بقلوها لحد ما هيك تفرد وتتحمص وبحطوها على التاكو. يا بيي الواحد يكون قاعد باكل لحمه بعدين يخلص من اللحمه يفوت في الجبنه ودسامه الجبنه والمضغه هاي تبعت الجبنه وعليها ذره هيك من فوق. انا حاكل هاي اللقمه واطلع ركض من هون قبل ما يجي لي صحن تاكو ثاني بعدين. معلومة عن المكسيك هيك على السريع بعيد عن الأكل شوي، هو إنه في المكسيك بيحتفلوا بالموت، يعني في إشي هيك في ثقافتهم. حتى هذا السيمبل تبع الموت اللي هو يعني فرحة أو الاحتفال الموت بالنسبة لهم، انتقال من حياة سيئة لحياة كويسة، إشي زي هيك. يا جماعة ما كلناش سمك، يعني مش صاير الواحد يجي على بلد ويروح منها ومش ماكل من السمك تبعهم. فبما انه اليوم نازلين في التاكوس كل انواع التاكوس، فخلينا ناكل فيش تاكوس. صاحب المطعم لالو لوسيرو فاتح هذا المطعم هيك كشك صغير. يا اخي انا ليش قاعد بحكي كثير وفي سمك قدامي؟ طيب خلينا نفوت في التاكو نفسها لانه فيها كثير مكونات. هذه السمكة المقلية محطوط عليها تشيبوتلي مايو، محطوط عليها الكابج هذا الملفوف، ومحطوط عليها السالسة هاي البندورة والبصل. هو ده الكلام. هذه الشغله اللي الواحد بصير يحب البلد اللي هو فيها من وراها. يا اخي هيك بسيطه، سمكه مقليه، شويه بندوره، شويه صلصه، خلص. يا اخي في متعه في الاكل البحري، الواحد هيك بحس بالراحه والطمانينه غير ما بحسها باللحمه والدجاج، وفيش فيها الاثاره والرعب لا هيك تاكل سمك هيك بتصير. يا ولدي تاكوس لسه ما خلصناش اللي بعده. وصلت على شارع اسمه شارع الشاورما. هذا شارع التاكوس. شاورما ايش؟ شارع الشاورما هذا في الاردن. بس عموما هو على فكره بيشبه شارع الشاورما في شغلتين. اول شغله سياخ الشاورما. التاكوس اللي هون بتنعمل نفس طريقه الشاورما على سياخ، لكنها للاسف كل هذه الطريقه هي من البورك، من الخنزير. ثاني عامل مشترك بينه وبين شارع الشاورما اللي في الاردن انه اغلب رواد هذا الشارع من طلاب الجامعات. المهم الحين خليني اروح اشوف لي تاكوس لحمه اكلها. اخيرا وبعد كم حبه تاكوس صرنا ماكلين اليوم. هذا الحجم الطبيعي للتاكوس، هذه حجم خبزه التورتيه الطبيعيه الستاندرد اللي بنعمل فيها التاكوس. المهم التاكوس اللي الحين راح اكلها هي باللحمه البقريه كمان مره، لكن هذه من الربز، من الاضلاع. الحلو هون انه مش حاطين صلصه جواكامولي، حاطين حبه الافوكادو هيك الواحد يحطها نفسها في السندويشه. احلى شيء في الموضوع كيف انه هاي قطعه الرب بحطوا القطعه اللي ملزقه في العظمه اللي فيها، عشان الناس اللي بيفهموا هيك باللحمه وبالهذا، قطع اللي ملزقه في العظمه هاي هي اذكى قطع واحلى قطع. المهم نرجع للتورتيه. في معلومه كثير غريبه عن خبزه التورتيه، بعرفش ايش دخلها باللي قاعد باكله، بس بدي احكيها. خبزه التورتيه هي الخبز الوحيد اللي بيبعتوها مع رواد الفضاء على الفضاء لما يطيروا على الفضاء. ليش؟ لانه خبزه التورتيه بالطريقه اللي معموله فيها، بالطحينه اللي معموله منه، ما بتتفتفت، يعني ما بتصير شقف صغيره. كل انواع الخبز الثاني بتتفتفت. فانتوا تخيلوا انه رواد الفضاء يطلعوا على الفضاء ويجوا ياكلوا خبز ويصير هذا فتافيت الخبز تتناثر في الفضاء، الله يعلم ايش بصير في حالتهم. فهي عشان تعرفوا انه الاكل يساهم في تطوير العقل البشري ووصوله الى الفضاء. شكرا ونروح على اللي بعده. عشان نكون خلصنا انواع تاكوس اللي في المكسيك كلياتها اليوم، خلينا هيك شوي ندلع حالنا. فاين دايننج، مكان فاين دايننج بيعمل تاكوز مخمخه شوي. التاكوز اللي عندي هون بس خضار،
لكن فيها يعني اقل شيء فيها يمكن 30 مكون. هسه بتعرفوا ليش. اول شغله بتيجي على التورتيه صلصه معموله من الكولي فلاور، من الزهره، بعدين بنحط عليها زهره مقليه في الزبده، بعدين بحطوا عليها هيك شويه كابج، بحطوا عليها تفاح. انا كله هذا قاعد بحكي عن هاي الشغله اللي هالقد اللي اصغر من ايدي، كل هاي المكونات لسه موجوده فيها. وبعدين فيها الكيل، نبته الكيل، وفي الكابج هذا الخس الصغير، وبعدين برشوا عليها من فوق بودره الخس. غير عن اكل انا صراحه عن جد بحب اكل الشوارع، بفضله على هيك مطاعم، لكن هاي هيك شوي اول شيء ما بتحرق، انظف شوي. انا ذبحني اكل الشوارع، الله يستر ايش راح يصير فيه اليوم. على فكره في شغله كنت برضو مهمه بدي احكيها. انا كنت مفكر انه التاكو هي وجبه. التاكو مش وجبه، التاكو هي عباره اي شيء بنحط جوا خبزه التورتيه الصغيره بصير اسمه تاكو. فاسم التاكو بيعتمد على ايش الشغله اللي راح احطها جوا خبزه التورتيه واكلها عشان تصير تاكو. طيب هيك المفروض انه خلصت الحلقه، بس والله ما هاين علي، الواحد تمه مالح يعني بنبلع بالمي قاعدين. خلينا نحلي يا جماعه، مش حروح مكان تاني. اذا هون في حلويات حنحلي هون، اذا لا بنختم. طلع عندهم حلويات، زبطت معي. المهم كيكه هيك خفيفه بس ننهي فيها بطريقه كويسه بعد البلاوي اللي اكلناها اليوم. كيكه شوكولاته. المكسيك على فكره من المصدر او المنتج من الاوائل عالميا في موضوع الكاكاو، بيستخدموا شوكولاته في كثير اشياء غريبه عجيبه. هاي مشكله الحلويات الصغيره، بتخلص قبل ما الواحد حتى يجي بده يحكي عنها ولا يمدح فيها. المهم يعني فكرة حلوة، فيش داعي نحكي كثير، مش اشي كثير غريب علينا ولا اشي يعني كثير مكسيكي، لكن هيك اهم اشي انه الواحد يخلص الحلقة وتمه متحلي، عشان اضمن على الاقل اضمن انا نفسيا ما اكونش طالع من هون الاقي واحد تاع تاكوز ارجع اكل عنده. خلص هيك بحكي لمخي اني انا حليت بكفي تاكوز اليوم. الله كم وحدة انا اكلت، والله عدوا لي اياهم، والله انا ماني عارف كم وحدة اكلت. المهم خلصت الحلقة اليوم، نشوفكم الحلقة الجاي، مكان جديد واكل جديد. سلام.